بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد عليه أفضل صلاة وأزكى التسليم. السلام عليكم، إن شاء الله قاعد تكونوا بخير مهنيين وبأحسن الأحوال. اليوم بإذن الله وصفة من الوصفات السهلة والسريعة اللي هي les pancakes بطريقة سهلة مبسطة وناجحين معكم من أول تجربة. نبدأ بسم الله وعلى بركة الله في المقادير وطريقة التحضير. عندي زوج حبات بيض، كاس فارينة بالميزان عندنا 125 غرام. هنا عندي كاس ناقص أصبعين تاع الحليب اللي هي هكا راكم تشوفوا، اللي هي بالميزان 150 مليلتر حليب. وعندي زوج ملاعق كبار تاع السكر، وعندي هنايا ملعقة صغيرة تاع خميره الحلويات، وعندي ملعقة صغيرة تاع la vanille، وعندي زيت ولا زبدة باش للطهي. ولا.